أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما إن كان من المكذبين ضالين. وأما إن كان من المكذبين الضالين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم فنزل من حميم فنزل من حميم وتصلية جحيم وتصلية جحيم. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.